هلو حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم حبينا نسوي مقلب بسمير. سمير هسه جاي يشتغل زين، وهسه راح نسوي المقلب، جاي نبلش بيه. تعالوا نشوف سمير شنو راح يكون ردة فعله، تعالوا ويانا. ربيسك محمد. حواليك. قوم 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 قوم. وين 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 وين؟ انزل سمير، ايش بيك؟ انزل سمير. ربيسك محمد. وين وين وين؟ ها شيله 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 شيله. طلع برا طلع برا. خليه هنا. مو قلت لك الدرب بعد ما صاير خلاص. قلت لك عدله يعني هو اكيد شو القضية؟ صار لك ايش قد تشتغل؟ شو شلون قاعد شلون قاعد؟ شيل شيل قاعد قاعد الدرب. ذو المستشفى ما اقدر ما اقدر. اخ يا ابوي. اخ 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 قوم شو قوم. اخ ما اقدر ما اقدر. جيب له ماي. قابل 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 نخشيه قابل قابل. جيب له ماي. اخ يا ابوي. والله بعد ما فهمت انت راح. لا روح المستشفى ما اقدر. وين سيارتك؟ هاي لو هاي؟ هاي؟ اثنين اثنين. اخ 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 محمد لا. بس انكسر هذا. اخ يا ابوي. وين هاي ركبتك؟ لا لا تكمش لا تكمش لا. ركبتك؟ اي. اوف اوف ها. حمنان ها؟ ارفع ارفع نقدر نغسل وجهك؟ ارفع ارفع. كم كم. اخ هذا في المستشفى. هذا المستشفى. اخ اخ. هذا المستشفى. عليها ما اقدر. هذا المستشفى؟ اي يلا. وين يقوم؟ ما يقدر يقوم. قابل قابل. لا شيل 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 شيل. على ظهر قلبه قلبه على ظهر قلبه. كيف تسوي شيء؟ ايش يا ربع؟ ايش فيك ربع حلو؟ ما تقول لي. هسه مو انا هذا شلون وقع؟ الدرابه وقع هيك. شيل شيل ربع حلو. شيل بالكاميرا جاي يصور. صدق تحكي كذي. يلا بيشك يا والله. صدق هي وغيرك؟ لا مو لا مو انا المكسور ماكو. ما تقدر تشيله الا تخليه يستقر. تعرف وانا كسر مالته. الله دكتور اي دكتور بس كاتي. انا ليش ما شلته؟ مو ذول غشمه. اذا هو مكسور انا صار بالحال. لا عقدها مو. لا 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 والله. اي هو كلمة كلمتك اللي يشوفك. خي كلمة. انا شو يا عم قال له تباوع لنا. مو على اساس قال له. ايش قال له؟ اول شيء بقيت اشوف المقالع ليش قال له الدرابه وقع. هذا شفت ابتسامة على وجهه. ها؟ تمام. والشيء الثاني شفت العضلة مالته مهندس من قلب السيارة انقلبت، ما اقبل واحد يشيلني. قال له تعرف شلون يستقر المكسور؟ قال له شيله. اعرف بس من مكسور ما اعرف اتلمس برجله على العصبة مالته ناطه من هنا. قلت انا قلت هاي قلبه هيك ونشيله. تصفيق تصفيق.